بغلا العيون سرور غطران. I miss yous, miss yous everybody lotion. يعني يا تقبشوني. اف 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 اف. حمادات حمادات فايقين بكير. انا الوحيد متأخر، يعني انا الوحيد المتأخر. قول ريمي، hi ريمي، كيفكم؟ حاسس هيك صار لي زمان ما طلعت عليكم طلع مرتبي. ليه ما عم تعبر التصميم تبعيتي؟ والله انا اسف، بس تصاميمكم صايرة كثيرة، كيف بدي اقدر لحق اشوفهم كلهم؟ حمادات حمادات، ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، صايرين نقائين. سريعا بدنا شي جديد. وجهة نظر، وجهة نظر جميلة جدا بصراحة. عم جهز لكم شغلات كثير للزوزة، للزوزة. أخيرا التوقيت طبيعي. وجهة نظر، ما كتير، مو إعلان، بس جاي بالي الفانتا. أنا بشو مشلوش أساسا؟ تعالوا نتفق هلا، نتناقش ولا نقدر نحزر أنا بشو مشلوش. أنا مشلوش فيكم، عم بحضر لكم أغاني، عم بعمل لكم كليبات، حفلات، لذاذة. انت كتير بتدخن. وجهة نظر. سؤال فني وظريف، كيف فتحت بكير؟ باشا نايم، ليكو وينه؟ ليكو باشا، المهم نايم وراي وداخلي، انا قاعد لحالي وقلت شو بدي اعمل، شو بدي اعمل، شو بدي اعمل؟ حمادات. يعني ما قصدي انه انا بس بدي خلي بحاكيكم وهيك، لا بصراحة، بس ايه عم اشر. شوفوا هون. حياة البرونزاج، لا مو برونزاج، شو قالوا اسمه؟ tan. حياة ال tan صعبة، والمشاهير بالعموم يعني كلياتها. انت باسطنبول، انا ببيروت. مبدئيا، مبدئيا جدا يعني. إذا بدك تقوم قوم، ما حدا شايفك. عايش غير يشوفوك انت بتفيق من النوم، بس انا اشوفك. عم بفاتح live. باين راسك. مو بوجه التأشير، بلا شوي شويات بوجه الحرق يعني بوجه. الكل يقول خليه يغني. شو بدنا نغني؟ جميل. ايه قال انا اللي بقيت بالماضي عم عارك فيك عالفاضي، شوف العيون عميانين تذكر شو خطيت كرمالك امان، هي العيون بشعل حرب لعيونها، هي اللي بكون او ما بكون من دونها، هي القلوب حق الرب ما بخونها، هي العيون بشعل حرب لعيونها. هلا حوش حوش، تغير تغير الصوت لعيونه. يلا حوش. معلش تحملون تحملون. الساعة 3 ما مضيها نوم انت يا كلب. معلش خليك تنفضح قدام المتابعين وال fans والحمادات. الله حيو الحسكي. قضيها نوم. قوم بقى قوم عنا شغل. حسام هون. الله حيو السلاوي عمي. الله والاكابر. حاوش حسيتك من نص اللاذقية. شو عرفك؟ قفرتني. انا من وين ما بدك. أنا من هنا ولست هناك ولست هنا. نعفان كتير نلهم. خزان حزام، خزان حزام بيشتغل طبخات أمي. الأولى للحجة أم عبدو إنه عبودة بيشتغل طبخاتك، حتى الحرة اصبعه، حتى الحراب بإصبعه. إيه علي الطلاق مشتاق للحراب بإصبعه. إلهي بتقوشني الحجة ذهابا إيابا. بدك تعمل حفلة بألمانيا؟ هلا عيني على بيروت، بنخلص بيروت وبنجيكم. وضعية التصوير okay. هلا بدي يصير شغل عضلات. وبعدين هاي وحدة cute. يلا حوش حوش قصة الشبع. طب شو مشتاق لكم. وسوريا ان شاء الله قريبا سوريا، وقت الله يفرجها ونخلص شو اسمه الحفلة هون على سوريا او على المانيا حسب، اتركوها على التيسير. انا ماشية هيك، وين في حمادات كتير بروح لعندهم. شو اسمك الحقيقي؟ حماد بلبن. والله العظيم على سيرة الحماد بلبن جعبالي شاكرية. والله العظيم مو أصول هذا الحكي يا جماعة، مو أصول. أنا كيف بترك الحجة وبجي بعيش مع باشا؟ باشا قوم اطبخ شاكرية. باشا قوم نم لك ساعتين. لا لا شكو بنطبخ اليوم. شو بدك تطبخ؟ دجاج على بطاطا؟ بصير. خرجك تطبخ دجاج على بطاطا؟ مو نعرف شكل الغسالة أول؟ ايه بدنا نحاول نشغل الغسالة. وجهة نظر جميلة وسديدة جدا. ايه بعرضي استفقدت لحجات الأكلة. باشا استفقدت لحجات الأكلة. انتوا ما استفقدتوا لحجات الأكلة؟ مو من حقكم بصراحة. شو دخانك؟ ما بعرف، دخن كثير قصص. يوم دوف، يوم مالبورو، لسه ما استقريت على دخان هون. كنت دخن مالبورو بتركيا. اكرهك توجني، انا بحبك. كل يوم خلص شاكرية. باشا امتى بدي بلش تشوير شعري وبطل زعوري؟ كمان سؤال سديد لازم نبلش نصفن فيه. ما لا تعمل حفلة بسوريا وحياة الميمة وأكلاتها، وين ما بدكم عامل حفلات، بس اعطوني وقت روقوا علي. الحمادات اكلوا الدنيا، يعني صار ما فينا نروح نعمل حفلة هيك عشوائيا، او انه حفلة صغيرة تبع ابو 500 700 بني ادم، ما بيمشي الحال. الحمادات بالالاف وين ما بدكم، فعم نظمكم حفلة كبيرة مشان تسعى الحمادات. إذا بتبطل زعولة بتبطل عبود. صح، true. هلا يعني مع سيرة الدخان لا لا يدخن، لا يدخن، وما بعمل اعلانات انا، حرام الدخان. عم بسمع نصيحتك حجة. بدنا بتركيا، شايف جماعة تركيا ماكم تاكلوا يا زلمة. يعني نحن كمان جماعة تركيا، نحن معنا ناكل، نروح نحضر حفلات يا زلمة. كنا على جرحك، روح زبط الكملك، زبط امورك، كنكن امورك، حكاياك هيك، بعدين لما الله يفرج علينا ونظبط الامور بنعمل حفلات بتركيا. حبيبي يا ابو ورد، ليش حاس حالي مذيع اليوم؟ عم بتعلم حركاتك باشا. عم تشوف ال live؟ شو حركاتك باشا. okay حاج سؤالي، انا اسف والله ما عرفت السؤال. حاج سؤال. عم نجهز لكم تراكات حلوة وكليبات للزوزة وحفلات بكل مكان بدكم اياها. اللي عم يسجل live ما حكيت ولا كلمة جميلة اليوم أنا، يعني ما حكيت ولا معلومة مهمة. شو بدك بال live؟ أساس في شيء قريب، وفعلا في شيء قريب، بس انتم محرقصين. مو محرقصين قصدي، كلمة لازم أجمع. انتم مستعجلين. سوي حفلة بالرياض، يلا بكرة ان شاء الله بتوب. شو حبة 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 حبة. هلا احنا وين؟ بلبنان. نخلص من هون بعدين بنشوف وين الدرب مودينا. بلبل، الله والبلبل عمي، الله والحارة. miss you عبود، وانا miss you يا قلبي، الله والدوز. راح بيع دهب امي واحضر الحفلة. لا رو، ما من هي بال ticket يعني، بس كلية، كلية بسيطة بس. دهبات الحجة لا، لا تبيعوا دهبات الحجة، كلية ممكن كلية اليسار، ونعمل تعاقد مع شي مشفى. سعيل، انا اسف، انا اسف والله العظيم، ما هي حمالة. عيني يا دوز. مين قال لي حية عم تأشر؟ أنا حية؟ عبر فانزاتك يا تقبشوني، شو عم بعمل؟ يا تقبشوني شو عم بعمل؟ يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما وينا، عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. يلا هي جاية كمان. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. هي مزمز ميريندا الحقيقي بالمناسبة. مو الفانتا كانت المزمز ميريندا؟ بس هي نسخة أوروبا. هي نسخة أوروبا. نعيما عشو حمادة علهون. لا بلا تسريب. شو نغني؟ شو نغني؟ شو نغني؟ للزوزة. للزوزة بيرلا، مزبوط، للزوزة. شو نغني؟ اسطنبول اشتقت لك عبود، انا ما اشتقت لك، ما لحقت اشتاق لك. What color is your eyes? Good question. شو الاخضر بالانجليزي؟ Green. شو هاد؟ Green. My color eyes، شو هو؟ Green. Green. easy. ابو علي انجليزي. غير وضع صار. لا pink، مو pink، اكيد مو pink، green. وحش، انا وحش بتحسن. رد على شي تعليق. والله امبارح ما هذا واحد قال لي شو لون عيونك، قلت له my color eyes green. عم تاخذ كورسات انجليزي على يوتيوب من وراي؟ عم ذاكر من وراكم. Chicken Alfredo. الفريدو شنو؟ الفريدو شو؟ والله يا اخي لا. انا عم بلش اقول بدل المعكرونه عم بقول باستا. دور ال AC. دور ال AC، Lebanese pizza، شو كمان؟ ذكرني، overthinking، slippers. Ah İstanbul seni çok özledi. Ben de ya. Şaka yapıyorum ama. Hiç özlemedim. Chicken. Chicken. ال live كله بنات. استحي استحي، وينه؟ مليان حمادات، حمادات ذكورا وإناثا، يعني من جميع الأطياف والأقطاب. شو اسمك الأصلي؟ حمادة. شو دخلك؟ شو بدك؟ شو بدك؟ شو دخلك؟ أنا ماني متغير، بس عامل tanning، مو tanning باشا؟ صح. عامل tanning. ثاني اللي شايل ذنب عكتافي، كل اللي خطيته فيكي، حق قلبي كل دافي، ما بنام بلا عينيك، ما في. والجفا هد ضلوع، يا رب الأرباب حق الرب موجوع. القسيت علي بعد اللين، لجأ بعدك شو لا طعن كاليتيم، صبري صبري تحت المطر قلبي بكى صارخ انت slippers. ثقيل ثقيل، صاير ثقيل انا باشا، كله من ورا عشيرتك. رجع على تركيا. شيء تفضل تركي شامي. هلا وين ال slippers؟ لا تطول، عندك meeting بعد شوي. عندي meeting. وجهة نظر بصراحة. بلبل، البلبل اذا عم بيعلق انا ما يبين عندي بصراحة، يعني I'm so sorry بصراحة، بس الله حيو البلبل. والغلط مني بالغت فيك زيادة، شو بتحكي عني ما بعد العادي عادي، تحطني جنبين انا وانا اللي ديب بوادي، والغلط مني بالغت فيك زيادة. لا حنين علمني اكتب حرة يا حبيب، نار هيدي نار برا. انا ما يبين عندي القصص اللي عم تنكتب، عم يبين عندي بس اقول اسمي. اخ نملت رجلي. نعفان شامي من الهم. خزان حسام. ما عم باكل من تحت ايدين الحجة. اليوم احلى. والله العظيم جعبالي كوسة بلبن. جعبالي شيء. كان في كوسة محفورة، ليش ما جبناها؟ يعني اذا جبنا الكوسة المحفورة حنعرف نعمل كوسة بلبن؟ لا يا زلمة. قديش درجة الحرارة عندك؟ شغل AC، ندور AC. برد بالبيت. ايه. كوسة بلبن، فاصولية، رز، شاكرية، دجاج على بطاطا، منزل بزهرة. لك يا زيدي حراب اصبعه مالي مالي، انا موافق وحياة امي حراب اصبعه مالي. والله عم ناكل معكرونة كثير بابا. عايشين على المسبحة لك. هذا حكي؟ هذا حكي؟ مو حكي. مسبحة؟ ليكني ها هلا كنت قاعد عم باكل، شو اسمه؟ سردين. عايش على السردين والمسبحة. بامية؟ آخ معلش بامية، أنا ما كنت أحبها بس هلا باكل كل شيء، شو ما بدك، أي شيء طبخ من إيدين الحجة. خزان حسن شباب، حياة أمي خزان حسن. حمادات الفيس صاروا 40,000. والله يا توشني حمادات ما عاد عرفت قديش صاروا، لأنه الحمد لله رب العالمين بكل مكان. فوت على التيك توك بلاقي بالآلاف حمادات، فوت على الفيسبوك آلاف حمادات، انستغرام، وين ما بدك. ملوخية ورز منطق مع عصرة ليمون. خلاص ما توجعوا لي قلبي، خلاص ما توجعوا لي قلبي، خلاص. مجدرة ياو. خلاص خلاص جوعتوني. لا بصراحة الكباب من عند عرفان. وينك يا حسن؟ وينك يا حمودة؟ اي والله اكل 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 اكل، دوس دوس. بعرض اختي طيبة. وعلى اساس تترك الدخان؟ بلا يلا بكرة، بكرة ان شاء الله. لهالدرجة الغربة صعبة. اف خزان حزام. تخيل انك بتنام لحالك وبتفيق لحالك وبتاكل لحالك وبتطلع لحالك، هلا هي مو بالمطلق بس يعني بشكل عام، وكل الشغلات اللي جاية على بالك انك انت بدك تاكلها ما تلاقيها. اذا بدك شلباطه ما بتعرف تعملها. بتعرف اكلة الشلباطه؟ انا اللي بعرف. طب زنود الست بتعرفها؟ تعمل حرقة باصبعه. ابو بسطي، ابو بسطي حلو. عبود. والله ما عم بمزح، تعمل حرقة باصبعه. حرقة باصبعه؟ لا يا زلمة. بس بدنا كزبرة ونساويها معكرونة. لا عنا معكرونة. لا مو ما اقبح الدخان وما اجمل المدخنين، ما تجملوا لي الصورة. ما اقبح الدخان وما اقبح المدخنين. دخان مضر بالصحة، ما حدا يدخن. بعدين غالي، قديش الباكيت هون بلبنان؟ ما بيوصل 3 4 دولار؟ هذا اللي عم تدخن انت اغلى شيء يقطع عينك. 5؟ حرام يعني. يجيب شيف يضل بالبيت وبلا 1000 دولار صعبة. ميداني انا حبيب، كم كير ما يخرج، شو يجيب شيف ب 1000 دولار؟ بياكلني هو يجيب شيء. شو باكل قطاط بس ما غير 1000 دولار يا ظالم يا عدو الله. كم كير، كم كير؟ خبر شكل ابيض ليومك الاسود. اليوم بدنا ناكل chicken alfredo و Lebanese pizza. انت من وين من الشام؟ انا ميداني. جيجي وجهة نظر حلوة. على اساس شلباطة وما ادراك. عجل ليش تدخن؟ ما ادري. يا ريت الميدان جابت كلها مثلك، حتلاقي نص الميدان مثلي. بكره بس نلتقي بنعالج لك موضوع الكحتة، ما حتمشيها علي لك بالبو. لا وحياة الميمة مو هيك، بس 1000 دولار كتير. يا ربي. انا عامل شغله كتير حلوة لنفسي وكتير حابب اورجيكم اياها بهاليومين. بس تخلص ونظبط الامور كلياتها ناخذ لكم صور جديدة ونورجيكم اياها. شغله كتير حلوة. منسف. حاج تشعل حرب لعيون احترقنا يا اخي. حمادة ثواني بروق. انا علمت الحمادات على القفلة واستلباس العالم، بس تستلبسوني انا تقيلة. بطلع عرق السقالة، ما بتخلصوا مني. ها شفتوا الترند اللي طلع؟ طلع شوي من كتر ما شعل حرب لعيونها مدري شو عمل. هو الحياة مو شوب، بس انتوا قاعدين بتركيا. له حمود الكل. حمود بال live. دوز. دوز دوز، اكل اكل حمود اكل. روح لعند عرفان كل عني. له والله بدك ترحل. جاي على بالي منسف، اللي مع شو اسمه؟ شو بسموها اخواتنا الاردنية؟ شنينه؟ شنينه؟ شنينه. ايه بعد المنسف اكلخلهم منسف راقي كبويت. دقي فيني بسمية راية سلام شالك جودي بنت قلبي. حاجة التاوب مو مصحصح، هو ما عملنا نسكافيه، هو ما عملنا نسكافيه، يخرب بيتك من حالك. بصراحة انتو السوريين اللي بتركيا حياتكم صعبة. انا صار لي 22 بلبنان، 22 يوم صرت، 23 باشا، هيك شيء. الحياة بلبنان حلوة وكتير لطيفة، وحياة بتركيا ما حلوة. ببلاد ما بين الرافدين، العراق العظيم. الله يطعمني ارجع، ارجع، بس الله يطعمني زور العراق. بحسها كتير حلوة. جابالي ارجع زور الاردن، عمان، اذا طلعنا شيء المانيا. ليفت الكوكب. اعطونا حبة وقت. في حفلة بلبنان ولاو؟ في حفلة بلبنان بإذن الله حتهز الأرض. شو عم تشوف؟ تحب الأردن؟ بعشق عمان. تمام. ايه صح صح صح. منيح ذكرتني بلد نروح نشوفها. شو بدنا نشوف باشا؟ شو؟ شو بدنا نشوف؟ السيارة. لا تنزع المحل، لا انت من وين؟ شامي ميداني. بتشوف اذا هيك اذا ما ناخذ. عندك شي مع حسام جنيد؟ ان شاء الله. اخونا وحبيبنا ابو جنيد. طيب ما في ووطن الحبيب. وصل على البيت وتحمم وخبرني، واذا لقيت حدا كمان خبرني. ماشي يلا انا كمان قايم صح ما انت توصل. يلا نخلص سيجارة وخلاص روح. طليت عليكم. شو قلبي بالقباش everybody lotion. قال عامل لك انه روح وصل على البيت بينما انا صحصح تكون انت كمان صحصح. خلص شغله؟ ايوه. حلو. حاصله ان شاء الله تكونوا خلصتوا تسريبات. هي الكلام مخصص للناس اللي كانوا عم بيحاولوا يأذوني بآخر فترة. خلصتوا تسريبات، خلصتوا تفليت اغاني، مفكرين انه انا خلص هلا انكشفت وراقي، يعني خلص ما ضل عندي اغاني.